السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نشوفوا طريقه ملء ورقة ديال العلاجات المتعلقة بالمرض، ولا كذلك ورقة العلاجات المتعلقة بالاسنان. فطريقة الملء هاد الجوج ديال الورق الاستمارات راه كيف كيف، كي بحال الاولى كي بحال الثانية. نبداو بهاد ورقة العلاج المتعلقة بالمرض. اول حاجة كتعمر الاسم، هذا خاص بالمؤمن، هاد البلاصة هادي خاصة بالمؤمن. غادي تعمر اسم العائلة وشخصي، سميتك وكنيتك. رقم التسجيل راه هو اللي توصلتي به par SMS، واحد الرقم توصلتي به par SMS، ولا فاش تيليشارجيتي ديك الشهادة راه كاتب لك رقم التسجيل، هذاك رقم التسجيل كتحطوه هنايا مزيان. رقم البطاقة الوطنية، هادشي كله خاص بالمؤمن، يعني داك السيد اللي وصلو هادشي غادي تحطوا رقم البطاقة الوطنية. وهنايا في حاله انه مثلا هذاك السيد ماشي هو اللي مشى تعالج، مرتو ولا ولدو ولا بنتو، كتكوشي انه راه الابن الا كان بنتو ولا ولدو، وكتكوشي راه الزوج الا كان مرتو ولا لا كان مرتو. donc في هذه المعلومات الاولى كتعمروا المعلومات الخاصة بالمؤمن، يعني صاحب داك اللي وصلو ال message او لو وصلوا الكود ولا اللي بسميتو الكود. اما بالنسبة لل conjoint ديالو اللي هو الزوج ديالو، سواء كان الراجل اللي مدخل المراة مع الراجل مدخل المراة معاه ولا المراة اللي مدخله الراجل معاه، راه كيف كيف، ما عليناش. العنوان باين. هنا كدير المبلغ ديال المصاريف، يعني شحال خسرتي عند الطبيب، زائد شحال خسرتي عند ال pharmacien، زائد شحال خسرتي في التحاليل الا كانوا. حتى لهنا مزيان. عدد الوثائق المرفقه هو كتقول كاينه ورقة ديال الطبيب هي رقم واحد، الورقة ديال مثلا التحاليل هي جوج، الا كان شي تحاليل كثار ثلاثة، كتحسب شحال من ورقة غادي تكرافوزي مع هادي ولا تحطها مع هاد الورقة هادي. متفقين مزيان. في حاله الا كان هاد السيد المؤمن هو اللي بيدفع مثلا هاد الورقة، في هاد الحالة sans problème غادي يجي ويحط ينقز هاد البلاصة هادي، غينقزها. اما الا كان مثلا كما قلنا قبيلة بنته ولا ولده ولا مرتو، هنايا بخصها تعمر هاد ال partie هادي، هاد ال partie هادي خصها تعمر فيها الاسم العائلي والشخصي ديالها ولا ديال وليداتو. حنا نهضروا دابا على مرتو مثلا، تاريخ الازدياد ديالها ورقم la carte nationale ديالها. وفي حال كي قلت لكم تقدر تكون المراة هي اللي مدخله الراجل معاها ولا الراجل هو اللي مدخل المراة ديالو، غدير انثى ولا ذكر. حتى هنا متفقين. هاد ال partie كلها اللي غتبقى لهنا لتحت عندها علاقة بالطبيب صافي. هادشي كتعمروا نتوما هاد ال partie الاولى، الا كان هو مول الشي هو اللي غادي يدفع الورقة، الا كانت بنتو غاد هاد ال partie الاولى، وهاد ال partie هادي الا كانت بنتو ولا ولدو ولا مرتو. اهم شيء تركزوا معايا فيه هو هاد اللور ديال الورقة. هاد الورقة بعدا كتحصلوا عليها بالمجان في la CNSS ولا عند مول ال cyber، bien sûr غتخلصوا les photocopies ديالو وغتقبطوها من عنده عند مول ال cyber. على اي حال نبداو بهاد ال partie الاولانية اللي هي وصف العملية المجراه. هاد البلاصة هادي كيعمرها الطبيب، كتقيسوا فيها نتوما والو مزيان. هاد البلاصة هادي في حاله هاد العملية كان خصها مساعدين طبيين وهذا كيعمروه هما هنا، يعني نتوما ما كتعمروش هاد الشيء، هادي غيعمرها لك الطبيب. كيف ما قلت لكم قبيلة حتى هنا غيعمروا لكم الطبيب، قلتها لكم déjà قبيلة، هنايا راه غيعمروا لكم الطبيب حتى هو. ها هو ال partie هادي راه كيعمرها الطبيب، كيكاشي هنايا، تيدير ال cachet ديالو هنايا مزيان. هاد ال partie غيعمرها الطبيب. هاد ال partie في حاله كان عندكم كانوا تدخلوا المساعدين الطبيين، الا ما تدخلوش هنا ما كتعمرش هادي. هادي في حاله درتو التحاليل، سواء بالاشعه سواء التحاليل عاديين بالدم ولا اللي درتو، هنا كيعمر، كتديوها ال laboratoire هو اللي كيعمر لكم هاد ال partie مزيان. هاد ال partie هادي كيعمرها لك ال pharmacien، يعني تتمشي دوز عند الطبيب كيعطيك واحد l'ordonnance، كيعطيك واحد la facture ديالو. l'ordonnance كتديها اللي هي الوصفة الطبية، كتديها انت لل pharmacien، ولا كتديها فيها خصك دير شي حاجة تحاليل كتديها laboratoire. laboratoire كتدي ليه ديك الورق كلهم خصهم يبقاو عندك. كتعطي laboratoire الورقة غيرجعها لك. هاد الورقة هادي غيعمر فيها الطبيب وغيعطيك هذوك الوراق، غتمشي laboratoire غيعمر laboratoire هنا، والورقة اللي عطيتيه ديال الطبيب حتى هي تتشدها من عند مول laboratoire، ما تخليهاش ليه مزيان. الصيدلية كذلك غتوريها الدواء وتتشد الورقة ديال الدواء ديالها وكتعمر لك هنا وكتكاشي. الناس ديال laboratoire كيكاشيو. والطبيب كيكاشي، ضروري من ال cachet. مزيان، يعني عندنا la facture ديال الطبيب ولا l'ordonnance كيف كيف، عندنا مثلا التحاليل حتى هما، وعندنا ورقة l'ordonnance اللي فيها الوصفة الطبية اللي خرج لك الطبيب. مزيان، غتشدهم هذوك الثلاثة وتكرافوزيهم مع الورقه، زائد غادي تشد الدواء اللي خرج لك الطبيب. نفترضوا نعطيكم جوج امثلة كاينين، مثلا هاد الدواء هذا ها هو كيف تلاحظوا معايا، ها هو هنايا هاد ال partie هادي شفتوها فيها واحد الدائره، ها هي هاد الدائره. هاد الدواء هذا كيعني انه ممكن يتعوض، كتقطعوها هاد ال partie هادي كاملة كتقطعوها وكتلصقوها هنا، تديروها agrafeuse هنا، كتحطوها في اي قنت في جهة الوصفة الطبيه. في هاد الحالة هاد الدواء كيتعوض. مزيان، عندنا حاله اخرى وهي كالتالي، انه هاد الدواء هذا اللي غادي تشوفوا معايا، هاد الدواء هذا هاد هي الورقة ديالو هنا، كتقطعوها هادو كتلصقوها هنا، ولكن هذا ما كيتعوضش. اللي فيه دائرة وما فيهاش علامة تتعوض، واللي فيها علامة ça veut dire croix مشطب عليه، زعما ما تتعوضش هذا، واخا دفعوا لهم راه ما غاديش تعوض عليه. انت تقدر تحطو ما تحطوش، المهم راه هذا ما ديرش بحسابو غتعوض عليه نهائيا. يعني منين تبي تشري الدواء عارف بدا داك الدواء اللي بغيت تشري واش غتتعوض عليه ولا لا بهاد l'information. فقط كتشد هذوك الوثائق ديالك كتحطهم مع هنايا، كتشد هذه حتى هي تقطعها من هنايا كتلصقها هنايا، كتشد الورقة ديالك وتتمشي للمكاتب المعتمدة بحال je pense بريد كاش، كاش بلوس، ممكن كثار هما تتقلبوا عليهم، ولا كتمشي la CNSS كتدفعهم وكتحط لهم ال dossier وكيعطيك reçu انك حطيت ال dossier، ماشي حطيت له وتزيد. وكنصحكم انكم هادشي فاش تعمروه وتساليوه صوروه بالتليفون، صوروه خليوه عندكم بالتليفون ولا ديروا له فوتوكوبي من الافضل، باش comme ça يكون عندكم دليل على انكم راه حطيتوه، زائد ال reçu انك حطيتي، ماشي حط ليه وزيد، ما كاينش حط ليه وزيد، يعطيك ال reçu انني حطيت لك tout simplement. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا، نتمنى ان شاء الله باذن الله يفيدكم في طريقه. وتا في الاسنان كيف قلت لكم راه نفس الطريقه، نفس les informations غادي تعمروا. الطبيب اللي كيعمر هنايا كيقول لكم اش السنة اللي فيها المشكل بالنسبة للدواء اللي خديتيه، بالنسبة لل pharmacien، بالنسبة لك كان عندك شي تحاليل حتى هو نفس الطريقة. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا، نتمنى ان شاء الله باذن الله تستافدوا منه وربي يوفق الجميع. ما تنساوش هنايا كديروا في هذه الورقة هذه تتساليو كلشي، ديروا رقم التليفون ديالكم هنا، رقم التليفون ديالكم هنا حطوه في هذه الورقة هذه، ما فيها باس، باش الا كان شي مشكل شي هذا تيتواصلوا معكم. من الافضل ديروا رقم التليفون ديالكم هنا، وكيف قلت لكم صوروهم الله يجازيكم بخير، خليوه عندكم، دفعتوهم، شدوا ال reçu ديالو وكتدخلوا l'application ma CNSS. غادي تدخلوا لها كيفاش غادي تقيد في l'application ma CNSS، غنحط لكم رابط الفيديو ديالو في اسفل هذا الفيديو هذا، باش comme ça une fois غادي تحط هذا ال dossier هذا غادي يطلع لك في l'application، غادي يبان لك وغتبقى تشوفوا في l'état en cours، غيبقى يبان لك في en cours. après واحد شوية غادي يطلع في l'état ديال en cours de traitement تبع payé، في حاله انه غيخلصوه لك، في حاله انه تروجتا راه غيقول لك تروجتا، غيقولوا لك السبب علاش تروجتا، يا soit ناقصه شي facture ما نسيتي ما حطيتيها يا هذا. المهم من افضل تبعوا هاد les étapes كاملين باش ما يتروجتا لكم حتى شي dossier. الا تبعتوا هادشي اللي قلت لكم ان شاء الله باذن الله ما غادي يتروجتا لكم حتى شي dossier. بالتوفيق والسلام عليكم ورحمة الله.